السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازاي ابحث عن تنسيق وازاي استبدله؟ اولا عشان تبحث عن تنسيق في طريقتين. في طريقة انك تحدد التنسيق اللي تبحث عنه باستخدام تنسيق خلايا، وفي طريقة تانية انك تحدد التنسيق اللي تبحث عنه باختيار تنسيق من خلية موجود فيها التنسيق اللي انت بتبحث عنه. تعالى في المثال الاول والتاني نشوف الطريقتين، وفي المثال التالت نجرب الاستبدال. اولا هبحث عن تنسيق باستخدام تنسيق خلايا. من قائمة هوم هختار find and select، ومنها هختار find. مش ظاهر قدام اي حاجه تخص التنسيق، اختار اوبشنز. هلاقي فيه جزئين خاصين بالتنسيق، الجزء ده والجزء ده. الجزء ده بيعرض لك التنسيق اللي بتدور عليه، والجزء دوت هتختار منه التنسيق اللي انت عايز تبحث عنه. وممكن تدمج مع التنسيق انك تكتب كلمات معينه بتحتوي عليها الخليه، يبقى بتبحث عن تنسيق وعن كلمات في نفس الوقت. خلينا دلوقتي نبحث عن التنسيق بس. من القائمه اللي فيها فورمات هفتح الليست واختار فورمات. عاوز اقول له ايه؟ دور لي على التنسيق اللي فيه خلفية اللي هي الفيل لونها ازرق، واقول له اوكي. فايند اول، هتلاقي جاب لك نتيجتين اهم، اللي هو عبارة عن الخلية دي والخلية دي. لو لاحظت حضرتك دلوقتي في الخليتين دول في واحدة فيهم الكتابة على اليمين وواحدة فيهم الكتابة في النص. طبعا بما انك قلت له الفورمات انا عايز الخلفية لونها ازرق، هو جاب لك الاتنين مع بعض. طيب لو انا ببحث في المثال التاني بقى، البحث عن تنسيق مع اختيار تنسيق خلية، لو قلت له فورمات choose format from cell ورحت خدت الخلية دي، خدت بالك التنسيق اختلف ازاي او البريفيو اختلف ازاي؟ جاب لي شكل التنسيق اللي انا اخترته في الخلية دي، مش خلفية زرقاء فقط. الخلية دي الكتابة فيها على اليمين، لو قلت find all جاب لي نتيجة واحدة بس. ليه؟ لان الخلية دي برغم انها نفس المواصفات كلها بس الكتابة في النص. يبقى انت لما تيجي تبحث بيجيب لك التنسيق متطابق تماما. لو انا وقفت على الخلية دي من خلال فرشاة التنسيق خليت الخلية التانية زيها، لو قلت find all هتلاقيه جاب لك نتيجتين، لان الفورمات اصبح او التنسيق اصبح متطابق تماما. طيب لو انا عايز اعمل ريبليس، هتختار ريبليس. انا دلوقتي عندي خليتين فيهم نفس التنسيق، عاوز اعمل لهم ريبليس، هقول له فورمات. ممكن لو التنسيق موجود في خلية موجودة هنا ولا في اي حتة تقول له تشوز فورمات فروم سيل. لو انت عايز تنسيق جديد اقول له فورمات، واجي اقول له انا عايز الخلفية مثلا لونها احمر، والكتابة الفونت عايزه باللون الاصفر، واقول له اوكي. يبقى كده لو انا قلت ريبليس اول هيستبدل التنسيقين دول بالتنسيق الجديد. تعال نجرب مع بعض. اقول له ريبليس اول، عمل اتنين ريبليسمنت اهو زي ما حضرتك شايف. قلت له اوكي كلوز. لو عايز تحذف التنسيقات اللي انت بحثت بيها او اللي انت عملت لها ريبليس عشان تبدا تعمل اي عمليه جديده، وتقول له فايند، وتيجي هنا تقول له كلير فايند فورمات. ولو في ريبليس برضه هتقول له كلير ريبليس فورمات. شكرا لحضراتكم.